قصيدة رثاء في الأخ والصديق مقبل ابن مفلح أبو سلطان رحمه الله وأسكنه فسيح جناته، من كلمات الشاعر طايع بن بدر النهدي، أداء طالب ابن يمين النهدي. يا عين سوق الدمع من بين الأهداب، يا علها تهدى النيار الوقيدة، جتني علوم الشين في درع وحجاب، واقول يا الله جل معي اكيده، منها جرى دمعي على الخد سكاب، والحزن في صدري وقوع شديده، يوم الربوع الله الأسقاه يا أصحاب، جاني خبر عن العلوم المجيدة، أخويا وأقرب من يجي يوم الأتعاب، رعى الصفات الطيبة الحميدة، مقبل ابو سلطان يا سيف واحراب، لا جاء طلوع النايفة الكويدة، رفيق درب يعتنى كل طلاب، يا قاف معي في الأولى والجديدة، مرحوم يلي للجمالات كالساب، عساك في الجنة ونفسك سعيدة، تاكل ثمرها تين وانواع الأعناب، وفي ظلها تنابع الشهر غيدا، موت الفجا يوجع ولا يعرف أصحاب، ويشب نار القلب يحرق وريده، ولا القدر مكتوب والموت بأسباب، والله عفوك يوم طي الجريدة، في يوم لا ينفعك مال ولا قراب، في عزلة منهم ونفسك وحيدة، في يوم لا ينفعك مال ولا قراب، في عزلة منهم ونفسك وحيدة، مرحوم يا من له قد الدمع ينساب، والجرح غاير كل مطريها زيده، والجرح غاير كل مطريها